شققتين وما تقولي لي راكي غتزيدي تسماني ولا راكي غادي تضعافي ولا كي غادي تخسري. اختي راه كنضربو تماره نهار كامل. اختي نعمرو كرشنا الله يرضي عليك. البرد هذا كون نلقاك انا في الطريق ملي كنكون خارجه من الخدمة نصطك بلا مديخ في القد اللي عجبك دخلي فيه. حتى كنعيا ورا الجوع. هاد السيد الصراحة ما كديري لا اشارة لا شي حاجة تشقيقتين، كلشي ب l'argent، كلشي بالايورو، كيخلات وحده الايورو. صراحة هاد جوج بيتزات اللي كنشارك معكم ديما واعرين. انا البيتزا اول مرة كتعجبني البيتزا في فرنسا، اول مرة من بعد 7 سنين كتعجبني قسما بالله البيتزا في فرنسا. شتي هذه مفرمجه بالدجاج وبالبطاطا. الصراحة اللي كيعجبني بزاف هو الخبز ديالها. شتي الخبز ديالها كي داير واعر. وهذه ديال ال saumon حتى هي، ها انت شقيقتين. انا البيتزا هي المغرب، عرفتي العشق ديالي البيتزا، كنموت عليها surtout بالحوت، وكان في كنبرد فيها قلبي في المغرب. هنا اول مرة كي قلت لكم الصراحة البيتزا ما j'ai rien à dire، والله واعرة واعرة ما شاء الله. ما تخلي اختي ناكلو موراها ربي. فين كولي وشربي ونقي قلبك اختي من الحقد، من الحقد. اقسم بالله اختي ما يخصك حتى شي حاجة. الناس اختي راه كتشرب السيرويات وكتشرب العشوب باش تقاد. ربي عطانا كلشي الحمد لله. الحميدين الشاكرين باش قيقتينهم، الحميدين الشاكرين والله العظيم كيخلاها با الله يطول في عمره. كنقول لي با ندير ريجيم، كيقول لي هو اللي ما ديريش بنتي. علاش با؟ كيقول لي رزقي كيبان عليك ملي كنت في الدار قبل ما نتزوج، كيقول لي الحمد لله بنتي رزقي كيبان عليك. هو كون كنتي يابسة غيقولوا الجيلاني خلى بنتو بالجوع، بلي انت هكا غليظة. الحمد لله واكلين شاربين مغطين مكسيين، يا ربي قدرنا نديروا ليهم غير شوية من داكشي اللي داروا لينا. قسما بالله الله يسمح لينا منهم. انا بعدا الله يسمح ليا من والديا، والله الله يقدرني ندير لهم داكشي اللي انا بغيت. مازال شي حاجة في الخاطر ديالي نديرها لهم ان شاء الله واحد النهار. يلا تشقيقتينو، هنا تشقيقتينو كي دخلت نيشان هاد القرعة هادي بنت ليا فيها وتشهيت بها واحد la soupe ولا واحد الشوربة كتجي magnifique، كتجي واعرة. هنا من بعد ما نقيتها والصراحة صدقات هذه ها هي، انا ما مسنساش كنجيب هذه، ما مولفاش كنجيب هذه ديال الطرف، كنجيب وحده كاملة مجموعة. ساعة صدقات ليا هذه واعرة، باقي عندي واحد الطرف اخر نقدر في هاد اليومين هذه ندير بها كسكسو ان شاء الله يا ربي. شديتها نقيتها وحيدت لها القشر ديالها كاملة وغسلتها مزيان، وقطعت معاها واحد الحبة ديال البطاطا وواحد الحبة ديال البصله حمراء. هاد الشيء اللي درت في la soupe الصراحة جات واعرة وجات بنينه كتحمق. تشققت نتشقيقينينو كي دايرة لاباس عليك بخير وشي هنا دوا البرد تشققتينو دوا البرد. هاد ال période هادي عرفتو كل ما عيد شوفوا العيا في وجهي كي داير. قسما بالله كنت غندير كسكسو ما فيهاش، قلت عوض ما ندير كسكسو اليوم الاثنين خلي غادي نمشي ندير اتاي وشربت اتاي تشقيقتينو. هنايا المهم كاينه البيتزا، جوج بيتزات كالعادة من نهار الاثنين. الغلاض اختي غير خليني الحمد لله الا بان عليا رزقي الحمد لله اختي كنحمدو ونشكرو. هنا عندي واحد الحبة ديال البطاطا، واحد الطرف كبير شوية ديال القرعة الحمراء، وواحد البصيله. اجي تشوفي شنو غادي نديرو بها باش حاجة وحده اللي ما عنديش غادي ندير بيه واحد la soupe كتجي magnifique. درتهم كاملين في الطراب، غادي ندير عليهم شوية الملحة وغادي ندير عليهم تشقيقتينو انا شوية من هاد ال paprika fumée. ما يمكنش التحميره هذه راه ما يمكنش ما نديرش منها شوية. وغادي ندير شوية ديال السكينجبير غير شوية، وهنا غادي نصب واحد شوية من التوابل ديال الدجاج، واحد شوية. هذه عندي عامرة مزيان voilà. وغادي ندير عليها تشقيقتينو شوية من هاد زيت العود، ماشي زيت العود حنا شريناها راه زيت العود. انا الا ما كانتش bio، الا ما كانت جات من الشجر وعاود صيفطها ليا با غير تقولي لي اختي راها زيت. دابا غادي نديرهم على نار مهيليه تشقيقتينو حتى يتشحروا مزيان، عاد نديرو عليهم الماء. هنا تشقيقتينو كتشوفوا هنا القرعة مع البطاطا، واحد الحبة ديال البطاطا وواحد الحبة ديال ال courgette. عندكم العدس الصفر ديروه، ما عندكمش. بحالي فحالكم ما فيهاش الطيق ديالو، ما غندير حتى حاجه، غادي نديرها غير بالكرعه. هو داك العدس الصفر الصراحة زوين بزاف في les soupes. دابا ما غادي ندير لا ما حتى شي حاجه، غنخليها تشحر مزيان، غنخليها تشحر مزيان، عاد غادي ندوز نزيد عليها الماء. شقيقتين، ومن بعد ما الخضرة ديالي تشحرات مزيان، اللهم بارك، شتي ما زدت فيها لا ما لا حتى شي حاجه، مع ديك الزويفه والله الا تشحرات البصله مزيان. الا بغيتي la soupe تصدق ليك مزيان وتجيك زوينه، خلي الخضرة تشحر تشقيقتين، وملي ديري الماء ما ديريش ليا مولاي يعقوب تشقيقتين ولا سيدي حرازم كامل، ديري غير القياس باش ما تبقايش في الاخر تجيك ثقيلة ولا خفيفة تبقاي تزيدي الماء. كديري واحد القياس ديال الماء سوا في الكاميله، سوا في الطاجين، سوا في كسكسو، اي حاجة طيبتيها، الا درتي واحد الكمية و à chaque fois كتزيدي شوية اللي دوزها تشقيقتين وكلشي صرصر، كتجيش الماكلة زوينة. انا كندير القياس اللي كندير في الاول هو اللي كندير، ما كنعاودش نزيد عليه. صافي دابا غادي نزيد عليها، ما كايناش نار مهيله عندي في العشيه، انا مجهده باش شقيقتين، عطيب الله يرضي عليا وعليك. ها انت تشقيقتينو، ها la soupe ديالي من بعد ما طابت، شو كي جات معسله، كتجي بنينه، كتجي زوينه، غير ما تكثريش فيها الماء. à chaque fois كديري واحد القياس اللي كيجي مناسب مع الخضرة، وكتخليها طيب حتى كتذوب الخضره، حتى كطيب مزيان الخضره، ما تجيش قاصحه. ايوا هنا تشقيقتين وبدلت الصوت، عاودت درت الصوت غير على حساب هذا. هنا قلت قبل ما نميكسيها، حيت قلت نميكسي عاد ندير هاد la Vache qui rit. voilà درت فيها ثلاثة ديال الحبات. راه كنسجل لكم الصوت الصباح، ولدي راه كويش مشيت حداها تشقيقتينو وجلسه كنسجل لكم الصوت، قولي لي ديري ليه الشقيقه. ثلاثة ديال la Vache qui rit صراحة كتعطيها واحد le goût. ديري كيري، ديري اي فروماج كاين عندك ديري، صراحة كيعطيها واحد le goût واعر. شوفوا بحال الا دايرة la crème fraîche، وجات الصراحة خفيف وجات بنينه كتحمق قسما بالله. انا les soupes ما كنكثرش فيهم بزاف ديال الروينه، ملي كنبغي ندير شي حاجة كندير soit ديال ال courgette ونضيف معاها بصله وبطاطا. المهم ضروري البطاطا، حيت البطاطا راه فيها النشا كتعقد شوية la soupe. صراحة جات بنينه، جات واعرة وجات خفيفه، الحاجة اللي كتشربي وما كديرلكش الوجع في كرشك surtout في الليل. هذا هو دواء البرد تشقيقتين، وهذا هو دواء البرد قسما بالله. انا من احسن الحاجات اللي كيعجبوني في هذه الوقيته هذه هي la soupe واللوبيا والعدس كلشي. المهم قولي لي اختي، راه حنا عارفين داكشي راه ديال البرد. ها انت تشقيقتين و la soupe ديالي من بعد ما وجدات ما شاء الله، كي كتجي عاقده. كي قلت لك كديري الماء، القياس د الماء في المرة الاولى ما كتعاوديش تزيدي المرة الثانية. شوفوا كي كتجي la soupe ديال المطاعم تشقيقتين عند فاطمة بنت منى. كثري حركة ال explore وتسيري جربيها ما شاء الله. ودواء البرد الله يعطيني الصحة مع البيتزا، يا سلام. انا في هاد الوقيته كيعجبني كل نهار ندير حاجه، خاصك تنوعي واخا تعيا فاش شقيقتينو. تغناكل غير بيتزا بوحديتها، كنت ما سلكاتنيش فاطمه، ما سلكاش تشقيقتينو، ياك نكذبوا على روسنا. ندوقها معاك تشقيقتينو، زينيها انت باش بغيتي. انا بغيت طاحت ليا في البال نشد داك الخبز ديال الطوست، نديرو شوية الزيت وشوية ديال الزيت وندخلو وندير عليه شوية الفرماج من الفوق وندخلو الفران يتحمر، نديرو من الفوق. انا الربيع ما عنديش طري، ما بغيتش ندير congelé، خليتها هكذا. شوفي اختي كي كتجي، شوفي ريق من ما تشقيق ري ري. بسم الله. الله يعطيني الصحة، والله جات واعرة. شوربة اللي خفيفة وبنينه وواعره، غير الخضرة. سيري يا فاطمة الله يعطيك الصحة.